السلام عليكم، معكم رشيدة من قناة فكرتي. اليوم مع رشيدة كنتمنى ان شاء الله انكم تكونوا بخير وعلى خير. باش نبروك ان شاء الله بالصحة والسلامة. باش ما تمنيتيو السفوف او سلو من الاكلات المغربية التقليدية اللي ضروري خصها تكون حاضرة في المائدة الرمضانية. اليوم غادي نقدموها بواحد الطريقة سهلة، يعني غير في البيت فقط. كنتمنى ان شاء الله ان فيديو اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، والطريقة هذه غادي تعجبكم بزاف، وهذا السفوف غادي يعجبكم بزاف بزاف بزاف، غادي تبقاو تحضروه دائما. خليكم معايا باش تشوفوا المقادير وطريقة التحضير، وحتى اللي يحضروا يعني خليكم معايا تاخذوا واحد الفكره. اول حاجه غادي نحتاجو هنا كيلو ديال الكاوكاو البلدي اللي كنا حمرناه، حنا دينا حمرناه في الفران ديال الزنقه وحيدنا له القشره ديالو. المهم راه شي وحدين قلالين كانوا بقاو فيهم القشره، ولكن هانتوما كما كتشوفوا هنا كيلو نتاع الكاوكاو البلدي اللي كنا حمرناه مزيان. هنا غادي نطحنوه في هاد الهشوار، راكم عارفين الهشوار كتهرمش. المهم طحناه هكا الطحنه الاولى نتوما كما كتشوفوا تهرمش رقيق بهذا الشكل هذا. وغادي نعاودو يعني بحال دابا غادي نطحنوه حتى غادي نطحنوه. هانتوما ركزوا معايا، غادي نطحنوا هذاك الكيلو الاول كله، فهمتيو؟ غادي نطحنوه كله، يعني هذيك الطحنه غادي تجينا مهرمشه. وغادي نعاودو عاوتاني غادي نطحنوه. غادي ناخدو اولا بعدا كاس ديال الزيت، وغادي نسخنوه مزيان مزيان فوق البوطه. وغادي نعاودوه دابا اللي كتشوفوا راه الطحنه الثانيه، فهمتيو؟ الطحنه الثانيه كتجي بهذا الشكل هذا، هانتوما كتجي بحال اللي غبره وكيجي ملين. هذه بالنسبه للطحنه الثانيه. هانتوما يعني ركزوا معايا، الطحنه الاولى كتكون غير مهرمشه، وايضا الطحنه الثانيه كنضيفوا لها هكا شويه ديال الزيت. المهم هذاك الكيلو كنقادو معاه هذاك الكاس ديال الزيت، فهمتيو؟ صافي حتى كيولي بهذا الشكل هذا اللي كتشوفوا. من بعد ما كنساليو هذاك الكيلو ديالنا، راه ما كياخذش وقت بزاف، وحنا صوبناه على مراحل، يعني يومين هكا تقريبا او 3 ايام، كل مره كنصوبوا شويه. بعد البنات غادي ناخذ هذيك الطحانه ديال الدار، او هذيك الطحانه اللي كتكون مع المولينكس، وكنديروا فيها تقريبا 2 ديال المعالق ولا 3 ديال المعالق. وكنحاولوا ان حنا كنطحنوها هكا مزيان مزيان داك الكاوكاو حتى كيولي لنا معلك، فهمتيو؟ يعني حتى كيولي معلك بهذه الطريقه هذه. دابا اللي غادي تشوفوها نتوما هو كيبان هنا معلك بهذا الشكل هذا. بالنسبه هذا داك الكيلو ديال الكاوكاو البلدي، يعني راه كل مرحله مهمه باش ان شاء الله يكون هذا السفوف ناجح معكم، وراه ما غاديش تندموا، ما غاديش تندموا. عرفتي راه كيجي زوين بزاف بزاف. هانتوما راه كيولي معلك، وحتى الا كان بقى لكم مثلا شي شويه كنفرفش ماشي مشكل. هنا عندنا عاوتاني كيلو نتاع الكاوكاو الرومي، حتى هو حمرناه في الفران وحيدنا له القشره ديالو. غادي نطحنوه حتى هو هكا في هاد الهشوار هادي. يعني الهشوار راه ما كتلينش، غير بحال لي كتهرمش هكا. هانتوما كما كتشوفوا، خليكم معايا. من بعد ما طحناه حتى هو هكا الطحنه الاولى، يعني راه كيجي مهرمش بهذه الطريقه هذه. وهنا غادي ناخذوه حتى هو وغادي ندوزوه في الطحانه هذه ديال العطريه. هانتوما كيجينا بهذا الشكل هذا بحال الغبره. بالنسبه للكاوكاو الرومي كنصوبوه بحال الغبره. هي الطحنه الاولى كيكون مهرمش بهذا الشكل هذا، والطحنه الثانيه كيكون غبره. ساهل عرفتي ساهل، غير خليكم معايا حتى لاخر الفيديو. من بعد ما كيولي لنا غبره بهذا الشكل هذا اللي كتشوفوا، غادي نبقاو هكا حتى كنكملوا هذيك الكميه. يعني الهشوه راكم عارفين هي كطحن دغيا، يعني كتهرمجوا دغيا. ومن بعد كنصوبوه في هذيك الطحانه نتاع المولينكس بهذا الشكل هذا حتى كيولي غبره. وكناخذوا واحد الكاس نتاع الزيت اللي كيكون مغلي، وكنكبوه عليه من الفوق. يعني كيكون مغلي، وكنخليوه شي شويه كيتعدل. المهم كيكون سخون، فهمتيو؟ كيكون سخون وكنكبوه عليه وكنخليوه جانبا. هنا عندنا كيلو نتاع اللوز الرومي اللي كنا غسلناه مزيان مزيان، حتى هو ديناه الفران ديال الزنقه وتحمر حتى هو بهذا الشكل هذا اللي كتشوفوه. هذا كيلو نتاع اللوز الرومي. من بعد ما غسلناه مزيان وديناه الفران ديال الزنقه وتحمر. الا بغيتو تحمروا في الدار ماشي مشكل، حنا الفران حدانا قريب، ذلك كنا دينا له هذا الشيء هذا. حتى هو نفس الشيء، حتى هو في الهشوار اللي عنده هذا الهشوار صراحه غادي تساعدو بزاف بزاف
هانتوما راه كيتحمر هكا مزيان في الفران، وكنخليوه بهذيك القشره ديالو، وكنطحنوه حتى هو هكا كيولي مهرمش بهاد الطريقه هذه اللي كتشوفوا. يعني راه ساهله، ما تخافوا ما والو، ساهله. وفاش كيوجد عرفتي كيجي غزال، هو كيتهرمش رقيق بهذا الشكل هذا، فهمتيو؟ مباشره حتى هو غادي نديروه في هذيك الطحانه نتاعت المولينكس، وكنطحنوه حتى كيولي علاين يتعلق. بالنسبه للوز علاين يتعلق. وهنا كنت كبيتو انا فوق هذاك الكاوكاو الرومي اللي كبينا عليه كاس ديال الزيت سخون. صافي غادي نبقاو نساليو الكميه. بالنسبه لهذاك اللوز الطريقه ديالو بحال الطريقه نتاع الكاوكاو. هنا غادي نجيو باش غادي ناخذوه. هنا عندنا حنا هنا تقريبا 2 كيلو نتاع الزنجلان اللي كنا غسلناها مزيان وحمرناها في المقله ديال الحرشه. غادي نطحنوها حتى هي في هذا الهشوار هذا كما كتشوفوا هكا، ومن بعد غادي نديروها حتى هي في هذه الطحانه نتاع المولينكس حتى كتولي بهذا الشكل هذا، حتى كتولي علاين تعلق. الا بغيتيو تخليوها غير مفرفش ماشي مشكل، بغيتيو تخليوها علاين يتعلق ماشي مشكل، داكشي كيبقى اختياركم. الزنجلان كما قلت راه عندنا 2 كيلو غسلناه مزيان مزيان من بعد ما نقيناه وغسلناه، وغادي نحمروه هنا على نار اللي تكون مهيله، وحنا كنحركو نحركو نحركو وكنذوقوا. ملي كنذوقوا مثلا الحبه وكنحسوا بها كتقرمش، ديك الساعات صافي وقفوا، ما تبقاوش كتحركوه بزاف بزاف حتى يتحرق. النار تكون مهيله، نبقاو كنحركوها هكا بشويه بشويه حتى كينشف، وحنا كنذوقوا. ملي كنلقاو ديك الحبه كتقرمش وفيها القرماج، حيت راه كاين فرق ملي كتحسوا بها كتقرمش، صافي مباشره حيدوها. وتا هي كنطحنوها بهذا الشكل هذا. النص حنا كنا طحناه بحال الغبره، والنص الاخر خليناه يتعلق، وذلك كيبقى على حسب كل واحد. بالنسبه للزنجلان داكشي اذواق. صافي البنات، هنا كما كتشوفوا هذاك الكاوكاو الرومي حتى هو، حيت كانت هذيك الطاسه عمرات. النص الاخر كنا ضفناه هنا فوق هذا الكاوكاو الرومي اللي كنا طحناه من قبل. صافي يعني دابا كنظن بان كل شيء واضح، وخليكم معايا ان شاء الله حتى اخر الفيديو، ولا ما فهم شي حاجه خليوها لي في التعليق. هنا عندنا 4 كيلو ديال الدقيقه البنات اللي حمرناها حتى هي في الفران ديال الزنقه. الا بغيتو مثلا انكم تحمروها في الدار ماشي مشكل، هي كنا حمرناها في الفران ديال الزنقه. غادي نجيو هنا، خليكم معايا المرحله المهمه بزاف. كنا خدينا حنا واحد البانيو اللي كبير على حسب الكميه اللي عندنا، راه كبيره تبارك الله. وهنا غادي نبقاو نغربلو هذاك الدقيق في الغربال ديال الحرير، الغربال اللي يعني صغيورين. نبقاو هكا كنغربلوه هكا شويه بشويه بشويه حتى هانتوما شوفوا كيبقى هادشي هذا كيبقى حاصل هكا. كنحيدوه وكناخذوا غير هذاك الدقيق السالم، فهمتيو؟ هنا عندنا كيلو نتاع اللان حتى هو اللي كنا حمرناه حتى هو بحال شكل الزنجلان، وطحناه مزيان حتى ولا دقيق، وحتى هو غادي نغربلوه بحال الدقيق. وبالنسبه لواحد المعلومه مهمه، ان الطحين خصو يكون في هذا اللون هذا، خصو يكون محمر ذهبي. بالنسبه للناس اللي هما كيحمروا الدقيق حتى كيولي كحل، حتى السفوف كيجي كحل باش نكونوا واقعيين. يعني الدقيق راه عنده واحد ميزه حتى هو مهمه بزاف. من بعد ما طحنا داك الكيلو ديال الإلان حتى هو غادي نجيو هنا، وغادي المهم غادي نبقاو يعني نغربلو شويه بشويه بشويه بشويه. شو عطيوه الخاطر، ما تقلقوا ما والو، باش ان شاء الله يعني تاكلوه داك الشيء يكون ديال الدار. المهم يعني شي حاجه بالخاطر هكا. صافي غادي نبقاو هكا شويه بشويه بشويه بشويه. وهنا البنات عندنا 4 معالق ديال النافع و2 معالق ديال حبه حلاوه ايضا مطحونين، فهمتيو؟ اللي تا هما كيكونوا مطحونين مزيان، وتا هما كنغربلوهم حنا تقريبا نواشف. كنغربلوها مزيان باش ما كيبقاش هذاك الحص، او فهمتيو يعني ما كيبقاش هذاك الشيء حرش بالنسبه للنواشف يعني كنغربلوها مزيان. صافي هنا غادي نغربلو هذيك النافع وحبه حلاوه. وصراحه يعني كاين بحال دابا اللي ما كيبغيش يدير النافع اولا شي حاجه. المهم يعني داكشي كيبقى اختياري، ولكن ما فيها باس الا حنا ضفناهم. هنا
عندي تقريبا 800 غرام ديال السكر كلاصي. السكر كلاصي كيبقى حسب الذوق، يعني في العاده خصو يكون مثلا واحد الكيلو اولا كيلو شي حاجه، ولكن حنا درنا غير 800 غرام وجات هي هذيك. وغنشوف غنخلي لكم المقادير كلها في صندوق الوصف، يعني بالتدقيق دخلوا وشوفوا المقادير بالتدقيق، وغير جربوا هذا السفوف هذا على ضمانتي، راه كيجي غزال بزاف بزاف. صافي هنا كما كتشوفوا غادي هنا عندي القرفه من بعد ما غربلتها حتى هي. شوفوا كيفاش كتبقى مثلا هكا محرشه. انا قلت لكم نواشف تقريبا كلهم هكا تقريبا. كنغربلوهم في الغرباله ديال الحرير. هنا عندي 2 معالق كبار ديال القرفه اللي كنغربلوهم حتى هما بهذا الشكل هذا. خليكم معايا حتى لاخر الفيديو، ان شاء الله غادي يكون ناجح معكم مليون في المية. هنا كما كتشوفوا عندي واحد الحبه تاع الكوزه اللي كتدق. كاين اللي ما كيبغيش يضيف الكوزه، ولكن صراحه كتعطي واحد المذاق زوين. وهنا عندي شويه تاع المسكه حره اللي مدقوقه مع شويه ديال سنيده حتى هي كتغربل. وهادو اللي كيبقاو هكا شقوف كنحيدوهم. وحتى الكوزه من بعد ما دقيناها حتى هي كنغربلوها حتى هي. صافي دابا سالينا. انا قلت لكم هادشي دار خصو الخاطر. المهم من بعد ما سالينا كنخلطوها هكا بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا. نواشف كاملين كيتخلطوا هكا. داكشي علاش حنا درنا هاد بانيو اللي كبيبر هكا باش الواحد ياخذ فيه راحته. من بعد انا غادي نبداو باش غادي نضيف كيلو نتاع الكاوكاو البلدي اللي كنا طحناه وكبينا عليه كاس ديال الزيت السخون، فهمتيو، باش كيتعلك. وبالنسبه لهداك الكاوكاو الرومي حتى طحناه ولا بحال غبره، غير غبره، وعاد كبينا عليه كاس نتاع الزيت اللي يكون سخون. بالنسبه للزنجلان كما شفتوا راه كاينه 2 كيلو تماك حتى كنا طحناها، وعاد كبينا عليها تقريبا نص كاس نتاع الزيت سخون حتى الزنجلان. هنا الزنجلان حنا كنا كبيناه فوق هذاك الكاوكاو حيت كانت الطاسه ما كفاتش، وكنا كبيناه هنا فوق الكاوكاو. بالنسبه للوز حتى هو كيلو نتاع اللوز الرومي اللي حتى هو طحناه حتى الحبه ديالو كتكون رقيقه، فهمتي، يعني ماشي كيتعلك بزاف، الحبه ديالو كتبقى رقيقه. وتا هو كنكبوا عليه كاس نتاع الزيت اللي كيكون سخون، يعني مجموع تقريبا 3 الكيسان ونص. ها هو اللوز كما كتشوفوا حتى هو كنا طحناه، كبينا عليه كاس نتاع الزيت اللي كيكون سخون. ها نتوما كما كتشوفوا الحبه ديالو كتبقى رقيقه باش كتعطي هذيك القرمشه. يعني بالنسبه لي هو تعلك بزاف هو هذاك الكاوكاو. ها نتوما اللي شفتوه من تحت هو هذاك الكاوكاو البلدي هو اللي درنا فوق منه اللوز، هو اللي تعلك مزيان. صافي يعني الطريقه راها سهله. كنتمنى ان شاء الله ان الشرح ديالي يكون مفهوم، واللي ما فهم شي حاجه يخليها لي في التعاليق. صافي من بعد ما كنكبوا بهذا الشكل هذا اللي كتشوفوا غادي نحاولوا ان حنا غادي نخلطوا هكا بيدينا بهذا الشكل هذا اللي كتشوفوا. غادي نخلطوا هكا بيدينا شويه بشويه. دابا صافي وصلنا للمرحله الاخيره. نعركوا هكا بيدينا مزيان هكا كما كتشوفوا. وغادي عندنا حنا وتقريبا واحد نص كيلو نتاع اللوز البلدي اللي كنا قليناه حتى هو على نار مهيله في الزيت. حنا كنا شرينا بيدو فيها 2 لتر ديال ويلور وكنا خدينا منها، واللي بقى خدينا منه شويه كنا قلينا فيه هذاك اللوز البلدي. اللوز البلدي كتقلى على نار مهيله وكنحيدوه هو مازال صفر. عندكم دابا تبقاو تقليوه حتى كيولي حمر بزاف، راه ملي كنحيدوه كيكحل، فهمتي، يعني بحال اللي كتبقى شاده فيها ديك السخونيه. هنا كما كتشوفوا كنحاولوا ان حنا كنخلطوه هكا مزيان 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 في الاول، ومن بعد عاد كنضيفوا الزيت اللي كتكون سخونه. كاين اللي هو مثلا كيصوب بالزبده، ولكن حنا هنا درنا غير الزيت. نتوما شوفوا قوام ديال هذا يعني الشكل نتاع اللوز البلدي كنا خدينا منه غير نص كيلو وقليناه على نار مهيله حتى هو كتعطيوه الخاطر. والزيت ديالو اللي كنا قلينا بها هي اللي كنخلطوا بها السفوف، وهذيك الزيت الاخرى شويه اللي كتبقى لنا حتى هي كنسخنوها مزيان وكنكبوها هكا شويه بشويه. وحنا كنخلطوا شويه بشويه وحنا كنخلطوا وكنعركوه هكا مزيان، يعني خاصو انه يتعرك مزيان حتى كينسجم وكيطلق داك الزيت ديالو، ومع الزيت كتكون مازال سخونه. وهنا يعني كما كتشوفوا
الطريقه ديالو كتكون هكا بهذا الشكل هذا، يعني كنبقاو كتاخذوا وكتعركوه هكا شويه بشويه بشويه بشويه. هانتوما شوفوا الشكل ديالو كيكون هكا، وراه كيطلق الزيت ديالو. يعني ما تضيفولوش الزيت في الاول حتى يولي مزيت في الاول، راه من بعد غادي يطلق لكم الزيت. وهذاك اللوز حنا كنا كبيناه، وايضا كبيت واحد الكيلو ديال الزنجلان الابيض اللي حتى هو كان محمر، حتى هو كبيتو فيه كيلو ديال الزنجلان الابيض حتى هو كبيناه. صافي وصلنا لنهايه الفيديو. كما كتشوفوا القوام ديالو كيجي في هذا الشكل هذا. المهم ما تضيفولوش الزيت بزاف تيولي معلق طلق الزيت، لانه هو مع المده راه كيطلق الزيت ديالو. صافي تبارك الله حنا عطينا واحد السطل كبير. كنتمنى ان شاء الله الفيديو اليوم من الاعجاب ديالكم. ما تنساوش انكم تزوروني على الفيسبوك صفحه فكرتي اليوم مع رشيده، واذا انت على التيك توك فكرتي مع رشيده. شوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي رائع جدا. وهذاك اللوز اللي كنا قليناه كما قلت لكم، يعني ما تقليوهش بزاف حتى كيولي محمر بزاف وكيتقلى على نار مهيله عندك، وتمشيو وجهدوا عليه العافيه. كنشكركم بزاف على المشاهده. ما تنساوش اللايك والاشتراك فضلا وليس امرا. بارطاجيو الفيديو مع جميع العائله والاصدقاء. كنتمنى الفيديو اليوم من الاعجاب ديالكم. كنتمنى انني ما نكونش طولت عليكم. كنتمنى الفيديو اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. فيديو طبيعي يعني كما صوبناه، بلا زواق بلا والو. غير جربوه، راه زوين بزاف بزاف ومذاقه زوين ورائع. ودرنا له غير قياسو ديال الزيت، وغادي نخليكم ان شاء الله كلشي في صندوق الوصف. كنتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الجيم، وايضا تبارطاجيوه مع جميع العائله وايضا الاصدقاء. دخلوا لصندوق الوصف غادي تلقاوني كاتبه تماك المقادير. كنشكركم بزاف بزاف بزاف. كنتمنى ان شاء الله انكم تجربوه، راه كيجي غزال كيجي زوين، وانا شاركته معكم. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. كنتمنى انكم تكونوا استمتعتوا بالفيديو.